طبعا بعد زراعة اي شتلة سواء فاكهة او شتلة زينة مهم جدا نبقى معانا المقص بتاعنا، تمام. وكل فترة كده نمشي نعمل دورية على الشجر بتاعنا ونفحص الشجر بتاعنا. طب احنا جينا عند عود البرتقال ده لقينا فيه ايه؟ جينا عند عود البرتقال ده لقينا عود البرتقال ده طبعا برتقال مصر. فطبعا الفرع ده من الطعم مطعوم هنا، طعم بالعين من الجنب من هنا، وده الاصل. طب بص الاصل طبعا طالع على فوق اهو، تمام. عندك الاتنين دول كده، الاتنين دول كده من الاصل لارنج، تمام. لارنج او فولك، دي الطعمه اللي هي الشجره بتاعتنا الاصليه. طبعا احنا لو سيبنا الفرعين دول هياكلوا الغذاء بتاع الشجره دي، فاحنا هنعمل ايه بقى؟ هنروح جايين من هنا على الاصل ده، تمام، ونروح قاسين ايه؟ الفرع اللي طالع من الاصل اللي هو لارنج او فولك على حسب. طبعا احنا النهارده معانا عود برتقال سكري زي ما انتم شايفين كده. العود من اول ما اتزرع ما خدش ولا تقليم التربيه، فمهم جدا نعمل للعيدان البرتقال اللي معانا اللي لسه مزروعه نعمل لها تقليمه تربيه. طبعا زي ما انتم شايفين العود مخضر من الجنب ده، تمام، عامل حجر من الجنب ده، وزي ما انتم شايفين الجنب الثاني ما فيهوش حجر خالص. ده لسببين: السبب الاول انه ما خدش تقليم التربيه خالص، والسبب الثاني ان في عود برتقان كبير وراه هنا فمضلل عليه. فمهم جدا نعمل له عمليه تقليم التربيه. منين تقليمه التربيه؟ نيجي مثلا من عند النمو ده كده ونديله تقليمه ربايه. احنا اول ما نديله تقليمه ربايه من هنا الحجر بتاعنا ده هيبدا يكبر. طبعا ممكن نوجه الفرع ده اللمه دي لو ما خرجش خالص من اللمه الثانيه، تمام. يعني مثلا هنيجي نديله تقليمه ربايه دلوقتي، هنديله من هنا كده، تمام، بشطره كده. احنا عملنا تقليم التربيه لصنف البرتقال السكري. جيب برضو الضفر معانا الصغير اللي هو من الاصل ده بشطره كده، تمام كده. نبقى احنا عملنا تقليم التربيه. طبعا انا هوريكم النتائج بعد ما الارض تشرب والشجره تبتدي تخضر، هوريكم نتيجه تقليم التربيه. مهتم بمجال الزراعه يعمل لي فولو او متابعه، وما تنسوش تدعمونا باللايك واعاده النشر.